ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. تعالوا النهارده نعمل مع بعض الكريسماس كوكيز كده للكريسماس، حاجه تفرحي بيها اولادك في البيت، وحاجه هنعملها من الالف للياء في البيت بكل سهوله. يلا نبدا. في الاول معانا كده كوبايه من الزبده، هنحط عليها كوبايه من السكر البودر، عليها معلقه كبيره من العسل الاسود. ايه بديل السكر البودر والعسل الاسود؟ ان احنا نحط كوبايه من السكر البني. يبقى يا اما تحطي كوبايه زبده عليها كوبايه من السكر البني، يا اما كوبايه زبده عليها كوبايه سكر بودر وعليها معلقه كبيره من العسل الاسود. تمام كده. ويا اما هنشتغل في العجان بتاعنا، هنحط الكف كده زي ما انتي شفتي بتاع العجان، وهنشتغل على العجان. او ممكن تستخدمي المضرب الكهربائي، ممكن تستخدمي الويسك المضرب اليدوي، بس هياخد معاكي وقت شوية على ما نوصل للقوام ده. تمام. شايفين الزبدة بتاعتنا اختلطت بالسكر والعسل، وده شكلها. لازم طبعا ننزل كل اللي على الجناب كده، علشان لو في اي سكر او اي حاجة يدخل جوه الخليط بتاعنا. تمام. هنفضل نضرب فيهم كده حبة لحد ما يبقى القوام اللي انتوا شايفينه ده، وبعدين هنزود باقي المكونات. هنجيب بقى يكون معانا بيضتين بدرجة حرارة الغرفة. انا حطيت بيضتين دلوقتي، وهحط عليهم معلقة صغيرة من الفانيليا، وبرضو هنكمل ضرب. لحد ما هنوصل للقوام اللي انت شايفاه ده. نيجي بقى نحط المكونات الجافة على الخليط بتاعنا. هنحط معانا 4 كوبايات من الدقيق. ممكن تستخدمي 3 كوبايات، وبعدين تزودي الدقيق الكوباية التانية دي تزوديها واحدة واحدة، علشان نوع الدقيق بيختلف من نوع لنوع. تمام. انا هنا استخدمت 4 كوبايات، كل دقيق اللي حطيته كانوا 4 كوبايات. حطيت عليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر، وحطيت عليهم رشة ملح. قلبت كده وبقلب العجينة، مش بعجنها. انا مجرد بخلط الدقيق بالقوام السائل بتاعي. تمام. هفضل ازود في دقيق كده. كل الدقيق اللي هحطه 4 كوبايات دقيق بس. حطي 3 كوبايات، وبعدين زودي واحدة واحدة، علشان العجينة ما تتخنش معاكي وتبقي محتاجة سوائل. احنا مش حاطين سوائل، احنا حاطين بس زبدة والبيض والحاجات دي. هو ده القوام السائل بتاعنا. فانتي تزودي الدقيق واحدة واحدة. تمام كده. انا قلت لكم ان انا استخدمت 4 كوبايات دقيق في الخليط كله. يعني كل اللي بزوده ده من ضمن ال4 كوبايات. ممكن بقى نعمل نص الكمية دي، يعني هتحطي نص كوباية زبدة عليها نص كوباية سكر بني. لو مفيش سكر بني يبقى نص كوباية سكر بودر عادي الأبيض، عليها معلقة صغيرة من العسل الأسود، وهنحط عليها بيضة واحدة، وكمان نص معلقة صغيرة فانيليا. وبعدين هتزودي كوبايتين دقيق، من كوباية ونص لكوبايتين، وهيبقى عليهم معلقة صغيرة من البيكنج باودر ورشة الملح. هنيجي بقى ان العجينة بتاعتنا كده تمام مظبوطة كويس جدا. هنيجي بقى علشان طبعا بايدينا اللي بنعجن بيها هتبقى ملزقة جدا، لكن تعملي بالايد التانية شايفة مش بتلزق ولا اي حاجة، فالقوام كده مظبوط قوي. نيجي بقى نقسم العجينة بتاعتنا دي لنصين، ونكور نص كده ونشيله نغطيه، والنص التاني نكوره وهنشتغل عليه على طول. رشة دقيق خفيفة جدا لا تذكر كده زي ما انت شايفة، وهنفرد عليها. تفرديها بقى كده يكون سمكه حوالي 2 سنتي، او يعني سنتي ونص كده. سمك العجينة بتاعتك تكون من سنتي ونص ل2 سنتي. نفرد كده بالراحة. هنجيب بقى القطاعات بتاعتنا وحبة دقيق، هحط فيها القطاعة كده، وبعدين احطها في العجينة، وهكذا احطها في الدقيق واحطها في العجينة عشان نقطعها كده وتطلع معانا بسهولة بحبة الدقيق دول. عملت رسمة الشجرة، ودي رسمة سانتا كلوز بابا نويل. الرسمة دي بقى رسمة السنو مان، بس هو كان مقلوب هنا. وهنعمل كمان النجمة.
ممكن تعملي اي رسمة انت عايزاها على فكرة. هنشيل بقى كل اللي على الاطراف ده، الزيادات دي نشيلها كده، وهنعملها مرة كمان. نجيب بقى صاج يكون محطوط عليه ورق زبدة، او الصاج يكون مش مدهون ولا اي حاجة. نحط عليه البسكوت بتاعنا او الكوكيز بتاعتنا دي. شايفين سمكها عامل ازاي؟ هنحط بقى الكوكيز بتاعتنا كده على الصاج اللي عليه ورقة زبدة، وندخله الفرن على درجة حرارة 325 في امريكا ودرجة حرارة 170 في مصر. تمام. ده شكل الصينية بعد ما طلعت من الفرن. نيجي بقى نعمل الايسنج كولر او الوان الجليد زي ما بنقول عليها، اللي هنحطها على الكوكيز بتاعتنا. معانا هنا بياض بيضتين، هنحط عليهم كوبايتين سكر باودر، وهنحط عليهم معلقة صغيرة من الفانيليا. تمام. يبقى حطينا بياض بيضتين، وهنحط عليهم كوبايتين سكر باودر، وعليهم معلقة صغيرة من الفانيليا. نفضل نضرب فيهم كده لحد ما الخليط بتاعك يتقل، وهوريكي شكله عامل ازاي دلوقتي. ممكن تستخدمي المضرب الكهربائي او المضرب اليدوي زي ما قلتلكوا قبل كده، يعني المتاح عندك استخدميه مفيش مشكلة. على فكرة الالوان دي، الوان الجليد دي بتتباع جاهزة، بس انا عارفة ان في ناس كتير مش ممكن، يعني ممكن ما يكونش متاح قدامها. فانا حبيت اعمله لكم في البيت علشان يكون سهل، يعني ان اي حد يقدر يعمل الوصفة دي بكل سهولة. وطبعا لما بتعملي الحاجة في البيت بتكون يعني مستمتعة اكتر، وانتي بتبقي مبسوطة اكتر لما بتعملي الوصفة كلها في البيت من الالف للياء. يعني شايفين ده القوام اللي احنا عايزينه، عامل زي المارشميلو كده، حلو قوي. هناخد بقى قطعة منها، يعني جزء جزء كده، ونلونه على حسب الكمية اللي انتي عاملاها في الاشكال. فانا هاخد جزء كده واحط عليه اللون الاخضر، ده الوان طعام يا جماعة، فود كولر. هنحط كده نقطتين ونلون كده نقلبهم، هنلاقيه خفيف شوية، نروح مزودين نقطة كمان، وهكذا لحد ما توصلي للون اللي انتي عايزاه. ما تحطيش كتير من اول مرة علشان توصلي للون اللي انتي عايزاه درجة درجة، ما يتقلش معاكي ويبقى لونه غامق وانتي عايزاه افتح من كده مثلا. بعد ما خلطناهم كده هاخد جزء منها واحطها في كيس حلواني، وبعدين الجزء الباقي ده هحط عليه معلقة صغيرة جدا من المية، وهقلبهم، احنا بس بنخففه شوية. تمام. وهحطهم برضو في كيس حلواني. نيجي بقى اهم حاجة تكوني مغطية الخليط اللي انتي عملتيه علشان ما ينشفش معاكي. نيجي نعمل بقى الرسمة، او الرسمة بتاعتنا هي الشجرة. هنجيب الجزء اللي خدناه في الاول اللي هو التقيل قبل ما نحط المية، وهنمشي عليها كده من بره، نعمل خط كده علشان ده هيبقى ماسك السائل بتاعنا اللي هنحطه بعد كده، مش هينزل يعني على الاطراف. تمام. ده بيبقى تقيل. هنعمله زي ما انت شايفة كده بالظبط. هنجيب بقى الكيس التاني، الكيس الحلواني التاني اللي فيه اللون الاخضر اللي هو السائل شوية، اللي كان عليه معلقة صغيرة من المية، ونحط كده حبة في النص. وبعدين هنجيب السيخ ده اللي هو الخشب بتاع شيش طاووق والكفتة والحاجات دي، هنمشي بيه كده ونفرده زي ما انت شايفة كده انا بعمل ايه بالظبط. بعد ما نفرده كويس كده عليها كلها، هنمشي عليها كده كلها مرة كمان، على اساس لو في اي نقطة، اي فراغات، اي هوا جواها، كله يطلع زي ما انت شايفة كده بالظبط. هنسيبه بقى لحد ما ينشف شوية، وهنجيب بقى معلقتين كمان كده نحط عليهم اللي هو الايسنج كولر اللي احنا عملناه في الاول اللي هو الابيض ده. هنجيب منه حبة كمان ونزود عليها نقطتين، يكون لون طعام لونه احمر كده. وده هزود عليه معلقة صغيرة من المية، وهخلطهم برضو كده كويس جدا واحطهم في كيس حلواني. هنا كان اللون الاخضر اللي حطيناه نشف. هنجيب بقى نحط نقط كده، يعني التزيين ده زي ما انتي عايزة، يعني انتي واللي بيخطر في دماغك. عايزة الرسمة يكون الوانها ايه، شكلها ايه، عليها رسومات ايه، وهكذا. يعني ده بيبقى اختياري براحتك زي ما انتي عايزة تعملي. انا حطيت نقط كده بس عليها. نيجي بقى نحط
في جزء تاني يكون ابيض هنحط عليه معلقة صغيرة من المية ونقلبهم كده نخففهم. هبقى حاطة في كيس حلواني جزء من الابيض من غير ما يكون عليه مية، وهعمل كيس حلواني تاني هيكون فيه الجزء المخفف بمية. تمام. ده الجزء اللي مش عليه ميه زي ما اتفقنا بنحطه على الاطراف كده، هنعمل منه السنو مان زي ما انت شايفه. هناخد كده الجزء اللي تحت وهنسيب الطاقيه بتاعته اللي فوق، نجيب بقى الجزء اللي فيه ميه والخفيف يعني ونحطه برده في النص ونغلفه كده كله بالعصايه بتاعتنا او بالسيخ بتاعك. تمام. برضو هنعمله كله كده وبعدين هنمشي عليه عشان لو في اي فراغات او اي هوا يطلع منه. نعمل بقى اللون الاحمر اللي احنا كنا واخدينه كده في كيس الحلواني بتاعك، وتعملي بيه الطاقية كده من فوق. ممكن تعملي الطاقية دي باللون الاسود لو في متاح قدامك يعني يكون الوان الطعام فيها لون اسود، فتعملي برضو نقطتين كده من اللون الاسود على الايسنج كولر اللي احنا عملناه في الاول اللي هو الابيض، هيديك لون اسود وتعملي بيه الطاقية. بس انا ما كانش متاح عندي فعملتها باللون الاحمر. نعمل بقى الكوفية بتاعته. اعتقد يعني وانا بعمل كده الرسمة انتوا شايفينها اوضح من ان انا اتكلم. هنحط بقى زي ما قلت لكم ان انا ما كانش عندي لون اسود، فدي شوكولاتة سيحتها، شوكولاتة عادية جدا سيحتها وعملت بيها العينين والثلاث نقط اللي تحت. نيجي بقى نعمل معلقة كده بس من الايسنج كولر، هنحط عليها نقطة من اللون الاصفر ونقلبهم كده، وبرضو هنحطهم في كيس حلواني القمع ده يعني. هنحط بقى نقطة كده مكان المناخير بتاعته ونمدها كده شوية. نيجي بقى نعمل بوبن ويل، وبرضو هنحط كده دي الدقن بتاعته، هنحط برضو الكيس الحلواني اللي هو من غير مية كده على الأطراف، وبعدين هنجيب اللي هو كنا مخففينه بمية وهنحطه برضو في النص زي ما اتفقنا في كل اللي فات. أنا بس هنا بعمل معاكم واحدة كمان. هنيجي برضو من فوق كده مكان الزعبوط بتاعه كده هنحط النقطة البيضة اللي هي بتبقى في نهاية الطاقية بتاعته. هنا زي ما قلت لكم في النص الجزء اللي بيبقى مخففينه بميه، انتي بس بتحطي معلقه صغيره جدا من الميه، مش كتير يعني علشان ما يخفش معاكي قوي. تعالوا بقى نعمل الزعبوط بتاعه ولا الطربوش بتاعه. هنعمل بقى الطاقية كده زي ما انت شايفة باللون الأحمر اللي احنا عملناه مع بعض. هنعمل برضو العينين كده، نيجي برضو باللون الأصفر ونعمل المناخير. هنجيب بقى باللون الأبيض وهمشي كده من على جنب ومن فوق يعني اللي هو كمالة الدقن بتاعته، ونعمل كده باللون الأحمر البق بتاعه يعني. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس على اليوتيوب، ما تنسوش تعملوا لايك وفولو وشير على الفيسبوك وعلى انستجرام. وانا هسكت بقى شوية واتفرجوا على الجمال ده. وكده الفيديو بتاعنا النهاردة يكون خلص، اتمنى يكون عجبكم واشوفكم المرة الجاية في حاجة جديدة نتعلمها سوا. باي باي.